اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، تكون اموركم مزيانه ورمضان كريم وصيام مقبول ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم الطويبله. المهم درت لكم هذه البداية بحال هكا وغندوز نشارك معكم كاع هادشي اللي حضرت فقط كبداية الفيديو، نتمنى يعجبكم. المهم كل حاجة راني شاركتها معكم. هاد البيتزات اللي درتهم بحال هكا صغار بال parisienne، الكيك، الشرموله ديال الحوت كتجي زوينة. والمهم الحمد لله والشكر لله، كل واحد خيره في دارو، اللهم لك الحمد. فقط كنشاركوا مع بعضياتنا وندوزوا للفيديو، ونتمنى يعجبكم ونخليكم مع الفيديو ان شاء الله يا ربي. عندي هنا غنبداو بكيكه هي الاولى، غنصوب كيكة. عندي هنا البنات درت 3 البيضات ودانون، غندير السنيده، غادي ندير السنيده تقريبا كاس، وغنجمع هذا الخليط وقبيصه ديال الملح. المهم غندير معكم الفطور ديال اليوم، وبديت معكم الكيكه غنصوبها هي الاولى. غندير واحد ال vanille، sachet ديال ال vanille، بسم الله. وغادا ندير الزيت، ونكمل في التخلاط. غندير الكاكاو 2 ساشيات ولا 2 معالق اللي عندكم ديال العبار. غنديرها بالشوكولاط. هذا البنات الشوكولاط، هذا الشوكولاط ديال الدهن ذوبته مع الحليب باش تجيني الكيكه مركزه بالشوكولاط. هذا الشوكولاط نيت ديال الدهن، شوفوا القياس اللي درتو مع تقريبا نص كاس، مع نص كاس ديال الحليب باش تجي كيكة كتجي زوينة، كتجي معلكه. الا عندك دانيت ديري دانيت. المهم انا درت هذا هو اللي دابا متوفر عندي وصافي. كما كتشوفوا البنات كتجي مركزه وكتجي زوينة ملي كديري فيها هكا الشوكولاطيه مورصوات، اللي عندكم مورصوات ديروا حتى هو كيجي فيها زوين. وغنكملوا في التحراك، شفتوها صافي. دابا غادا نبدا نزيد في الدقيق والخميره. غنبدا دابا نزيد في الدقيق، بسم الله بسم الله. صافي ونجمعوها. كما كتشوفوا مازال خاصها شوية دقيق، غادي نزيدها شوية دقيق. غندير الخمارات حتى هما 2 صافي. ونجمع دابا الخليط كامل. غنديروا واحد المعلقة ديال الخل، معلقه حسب معلقه ديال الخل، معلقه صغيرة. هذا هو ال moule درت فيه داك الكاكاو، هذا داك سميتو داك اللي كيدار مع الحليب هو اللي درتو باش كيجي فيها زوين. المهم ما عندكمش ديروا غير الزبدة ديروا، المهم انا درتو باش يجي عاطيها اللون زوين. بسم الله. كما كتشوفوا غنديرها دابا في الفران. نديرها في الفران يلا شعلته وغنمهل العافية. مع من الصورة كتمشي كتضبب. شفتوا البنات؟ غنخليها وحققت المكانة هنايا. غنهبطها شوية، انا بغيتها تيسخن شوية حقاش يلا شعلته. نديرها على درجه الحرارة متوسطه وصافي. درت العافية غير لتحت. التليفون كتمشي ضباب. هيا البنات طابت كما كتشوفوا، ها هي طابت. غنخليها شوية في الفران، ما غاديش نخرجها دابا، نخليها في الفران نطفيه وصافي، ونخليها واحد شوية، نخليه بحال هكا محلول ونخليها. ودابا البنات غندوز نصوب واحد غنديرها فوق منها بال flan نيت. هذا ال flan ديال الكراميل، ولكن راه الماء الحليب غير شوية، حساب كاس ما كاملش ديال الحليب. المهم غادا نديرها وبحال بغيتو يهبط من الجناب معها، ماشي ممكن البنات ديروا لها بحال هكا وديروها في ال moule وتحطوا عليها كيكة. عرفتوا هادو اللي دابا ولات كدار كيجي من يدرا زوين، ولكن انا لا غنسقيها بحال من الفوق، غنسقيها غنديرها فوق البوطه حتى تبرد شوية كيكة، وغادا نديرها فوق منها. نتوما غتشوفوا. ها هي البنات الشوكيجات، لان فيها الشكلاط كتجي بحال معلكه من الداخل. الشوكيجات كتجي زوينة لان داك الشكلاط كيخليها تجي زوينة. هانتوما كي كتجي، ممكن هذا تغسلوه وديروا ال flan وتعاودوا ترجعوا فيها هذيك. انا بغيت نسقيها من الفوق يهبط هكا خطيطات. دابا غنزيد هذا دانيت ديال الكراميل، غندير جوج البنات فيها. هانتوما البنات شفتوا وصافي، وغنسقي بها كما كتشوفوا. البنات غندوز نوجد الشوربة ديال العدس. هاد العدس هذا كتجي زوينة. المهم ممكن انا غنديرها بالبصله، ممكن لا عندك البطاطا، انا ما لقيتش عندي البطاطا لحقاش يلاه باغا نخرج نجيب الدراري ونجيب معايا شوية البطاطا. الا عندك البطاطا، عندك خيزو، عندك القرعة حمراء، القرعة خضراء، اللي عندك ديريه معانا. غادا نديرو بما اني ما عنديش البطاطا، ما عرفتش خيزو واش كاين ولا لا، انا نشوف. ها هو لقيت خيزو البنات، ها هو لقيتو، قطعته ودرتو هنا. غنديرو direct هنايا. هاد البصيله حتى هي غنقطعها مربعات ونديرها. ها هي قطعتها ودرتها حتى هي. اي حاجة عندكم ممكن ديروها البنات. الا عندكم البطاطا ديروها، والقرعه خضراء، الجزر ها هو درتو، والقرعه حمراء. ما عنديش القرعة حمراء كتجي فيه زوينة البنات. المهم ها هو القياس ديالي انا وامين فقط. المهم الا بغاو الدراري يشربوا منا صافي. غندير شوية زيت العود وحتى يطيب، عاد ندير شوية الملح والبزار. غندير شوية زيت العود، بسم الله. صافي وندير الماء، ندير الماء البنات. صافي وغنردها ونخليها على خاطرها طيب حتى طيب، وغادا نطحنها وندير فوق منها شوية الجبن. المهم ما نحرقوش المراحل. دابا غادا نردها ونخليها، ما ندير لا ملح لا والو. دابا البنات غنشرمل شوية الحوت. هذا الصول صغيور، وهذا الحوت هذا ما عرفتش سميتو البنات بالحق، لقيته جديد جبته القليان، وجبت شوية الكروفيت حتى هو. المهم معلقه ديال الربيع غادا نشرملو. غندير واحد العصره ديال الحامض، كيجي الحامض زوين كيجي مبنو. المهم ممكن ديروا على الحامض والكمون، والمهم كل واحد يدير. غادا ندير ثومه بودر، بسم الله، عينك ميزانك. وندير شوية لقامه ديال الحوت، فيها الزعتر، فيها كتجي زوينة. شوية الملح، شوية سكينجبير، شوية البزار، وغندير شوية soya sauce، حساب تقريبا واحد المعلقة، كيجي زوين فيه. هذه هي الشرموله وغادا نخلطها. صافي درت ليه الميكا هكا وغنخليه حتى نبغي نطيبو. هاد الخبزة البنات غنديرو بحال البيتزا، الباريزيانات الصغيورين غنديرهم بحال البيتزا. هذه هي الشوربة البنات، ها هي شو كي كتجي زوينة. انا طحنتها نخليها تغلى مزيان، وغنزيد فيها الكريمة، غندير فيها هاد شوية الجبن كما كتشوفوا البنات. هذه هي الشوربة ديال العدس، شفتوها طحنتها وغنخليها تغلى. راه درت الملح ودرت البزار، درتهم دابا، وملي غادا تغلى مزيان غنزيد فيها شوية ديال الجبن. ودابا البنات غنعمر هادو بحال البيتزا، غندير غير شوية الصلصه، بسم الله، واحد شوية ديال الصلصه، درت فيها واحد المعلقة ديال الربيع. هنا البنات كما قلت لكم درت شوية الربيع وشوية الملحة وشوية البزار، ندير شوية زيت العود وصافي، وغنعمر بها هادوك كما غتشوفوا البنات. غندير لها بحال هكا، شفتوا، نعمرهم كاملين. هما هادو البنات. درت البنات شوية طون، غير واحد شوية ديال الطون، وغنبدا ندير في الفرماج. صافي بحال هكا، وغندخلهم الفران. واحد العصا ديال الحامض وزيت العود ومليحه مليحة. ها هما البنات، شوفوا كي جاو. هانتوما البنات كيجيو زوينين، يعني الباريزيان تخليه كيجيو من داكشي. تقدروا شوية زيت العود بحال ما هكا ديروا فوق منها، يعني واخا يطيح فوق هذاك كيجيو زوينين البنات. المهم هكا يشات الخبز ولا اللي هذا كيجي شكيلهم زوين. كما كتشوفوا البنات هذه هي الشوربة ديال العدس، كتجي بحال هكا، ودرت فوق منها واحد شوية الجبن. هانتوما البنات هاد الكروفيت درت ليه غير زيت العود ومليحه والبزار وشوية soya sauce. شفتوا هاد الكروفيت درتو هكا في الخيار. وهنا البنات غنقول لكم حتى نتلاقاو ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. فقط المشاركة بالنسبة لهاد الشوربة كتجي زوينة ديال العدس، الصراحة كتجي زوينة، نتمنى تجربوها. وهذاك ال parisienne اللي كيجي هكاك بحال البيتزا، يعني دابا ضروري كيبقى ال parisienne في الدار. المهم الحوت كما كتشوفوا حمرته كيجي زوين حتى هو. الكروفيت غير شحرته بشوية زيت العود وكيكه، اللهم لك الحمد. درت الباربه والخيار ضروري كنحطهم في الطابله، وشوية الفريته هكا الوليدات. وهذا هو النهار ديال اليوم، وبصحه فطوركم ورمضان كريم عليكم ان شاء الله. حتى نتلاقاو في شي فيديو اخر.